احنا بدينا في اضراب من نهار الخميس دام اسبوع كامل. بعد الاضراب قدمنا عريضة للمدير سي سالم حلاب، قدمنا له الوزير على اساس انه باش يرفعها المندوبيه ومنها تطلع الوزارة ان شاء الله. طلبنا فيها باش على الاقل اذا ما رجعوناش الاسبوع المغلق ان نعديو دفوراتنا في ظروف تسمح لنا ان نكونوا مستعدين، تسمح لنا انه ذهن التلميذ يكون صافي في حال. من الاقتراحات ان طلبنا تنقيص ساعات العمل، ساعات الدراسة في الاسابيع اللي باش يتعدى فيها الفروض، وطلبنا انه الحصة تولي ساعة غير ربع في عوض ساعة كاملة، وانه اليوم الدراسي يوفى على الساعة 4 ما عادش الساعة 6 كما كنا نعرفوا، خاطر الساعة 6 في الشتاء في ال période تاع الدفورات تولي déjà بعد المغرب ساعة كاملة، donc كيفاش التلميذ ينجم يروح ويحضر دفورات ويكون معناها عنده اصلا عنده قابليه، عنده استعداد انه يزيد يقرا. قرار التعسفية، قرار التعسفية، والتنازل مش مزية، والتنازل مش مزية. اي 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 نار علينا، اي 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 نار علينا. والجلولة بالهب. وائل من lycée technique. احنا اليوم الاضراب معروف، الاسباب التلامذه الكل تعرفها والاولياء الكل تعرفها. قداش من lycée اليوم؟ Normalement احنا باش نخرجوا تسعة ليسيات وما وصلوش الكل، معناها ليسيات جربه الكل. خرجنا باش نوصلوا صوتنا خاطر ما سمعنا حد، عملنا grève ات كل واحد في lycée ما سمعنا حد، خرجنا مظاهرات كل lycée واحد وما سمعنا حد، لمينا الكل اليوم وجينا الحمص. الشعارات واضحة، كلنا ضد قرارات الوزير، رانا ماناش ضد الوزير، رانا الوزير كشخص ما عندناش صله به وما يهمناش، فهمنا قراراته، هو سنة صعبها علينا، صعبها ياسر، نقصوا عملنا ب 25%، رجعوها 20%، سنة نحوها جملة، نحن سما bloqués، mais صحيح المحالة مدت في الفترة نتاع اجراء الفروض، رجعت 3 جمعات جمعتين، اما quand même قاعدة صعيبة، واحنا خوفنا الكبير مش من هذا، خوفنا الكبير انه يحب يصلح التعليم، صحيح فما génération باش تدفع الضريبة هذه، اما مش علينا احنا سنة، معناها تجي هي على اجيال، سنة يعمل حاجة، عام الجاي يعمل حاجة، عام اللي بعده يعمل حاجة، سنة هو جال كل شيء يحب يعمله سنة، كل شيء يحب يصلح في عام واحد، يعلاه في عام واحد، لان شنو ذنبي، هذا شنو ذنبي، هذا شنو ذنبي، معناها خرجنا حبينا نوصلوا صوتنا. انا كتلميذ نمثل lycée بن عرفه، خرجنا اليوم على القرارات اللي خرجهم الاخرانيين الوزير واللي مازال يحب يكمل قدام وما سمعش صوت. اقوى قرار معناتها اكثر قرار خرجنا عليه اليوم الغاء الاسبوع المغلق، واللي حتى كي حكى واجتمع مع نقابة معناتها ما النقابة حكت باسمنا وما دفعتش على مطالبنا وخلوه ال semaine bloquée، واحنا ماناش مسلمين. ان شاء الله يكونوا زاد حتى زملاء التلامذه يكملوا للاخر وماناش مسلمين كما يرجع ال semaine bloquée. ان شاء الله زاد يزيد يراجع القرارات اللي يحكي عليهم هو كاصلاح، خاطر الاصلاح عمره ما يكون معناتها يجي يصلح الزينة ويخلي الباقي. يا وزير تراجع هيا، يا وزير تراجع هيا، والتلميذ هو الضحية، والتلميذ هو الضحية. يا جلول يا جلول يا جلول يا جلول، قرارك مش مقبول. التلميذة من معهد الماي lycée الماي، بصفتنا تلامذة كما عندنا حق باش نطالبوا، كما عندنا حق معنا باش نرفضوا القرارات الوزارية اللي عاملين التعسفية اللي صدت في المدة الأخرى. ماناش موافقين على القرار الأسبوع المغلق اللي عملوه لنا، ما يساعدش، ما يجيش التلميذ باش يقرا شوية دوكا الكل يعدي en même temps ياخذ les cours ما يجيش. حبينا نوصلوا صوتنا، جينا عملنا مسيرة اليوم في حوض السوق، وصلنا المعتمدية. يا سيدي الوزير، تحب تبدا تصلح، ابدا صلح من الابتدائي، ابدا صلح المنظومه. احنا مع الاصلاح لكن ضد قرارات مسقطه كما هذه وضد العنف وضد القمع. صحيح نحن في جربه ما عندناش مندوبيه، ما عندناش وزارة، ما عندناش حتى شيء. احنا اعتصمنا اليوم قدام المعتمديه وقمعونا زاده، ولكن باش نواصلوا الاضراب نتاعنا الى النهاية.